هاي هاي على الزاز والتفركي صافي. اول مرة كتقول شي حاجة زوينة صلاح. ايوا راه ضروري نصبغوك، راه الخدمة هادي 80,000 في الشهر تبارك الله. يلا دابا انا ماشي صلاح، انا client. هات ها انا راه واجده. ها هما الفلوس صف، ها هما الفلوس وراق، ها هي l'appareil باش كنديروا ال produit طيط طيط، ياك؟ ها القسامات السلعه، ها الشبيكه فاش تقدى شغلك. دابا انا client. إيه. يلا. oui bonjour، اش عندك؟ عندي جوج وليدات. واش عندك في السلعه؟ إيه، لا اختي ما عندي والو. ايوا دوز حيد سرح الطريق، خلي الناس تدخل. ايه وشتي انت ما حد والو. ها هو السيد مسلت قرعه ديال الزيت، الواحد ما يحيد من حداك تتقلبيه. واش صلاح حيت انت شفار كيسحب لك الناس كلها شفاره؟ واش شي حنايا في ال marché super اللي كنخدموا فيه راه كيجيو عندنا عا les hommes d'affaires هما اللي كيجيو تقداو تما. برافو عليك، هادي نجحتي فيها. يلا هاك لي انا اخر. ها يا اختي ها السلعة ديالي، ها هي نجروها بحال السوق ديالكم. هاك شحال عندي يا اختي؟ منخرط معانا ولا لا؟ انت مالها جمعية؟ عندك 200 درهم. او هاد جوج لعيبات ب 200 درهم، الشفرة هادي عيط لي على المدير. المدير ما مساليش الشريف. انت كيفاش ما مساليش؟ انا راه حاط رزقي وما مساليش ليا، والله لا بعتو شي حاجة، انا راجلاخه. صلاح واش تيقتي راسك ولا مالك؟ حنا عا كنمثلوا، واش بغيتيهم يجريو عليا؟ واخ وإلا جا عندك واحد واخد غا مسكه وعطاك 200 درهم، اري 200 درهم ها، وقال لك ما عندي الصرف، اش غديري معاه؟ واش انا غنصرف للراجل 200 درهم على ود مسكه صلاح؟ ما جاتش حشومه، حنا راه ولاد الخير واخا هكاك راه ما كابرينش في الجوع. غنقول ليه سير اخويا كل مسكه وديها بصحتك تا وكان يكونوا عندك الصرف وتكون دايز من جهة المحل هنا ومدهم ليا. وطلعتي بنت الخير ها؟ ما عندي ما يتسالك والله الا بنت الخير. واخ وإلا جا عندك واحد معمر الكروسه بالسلعه وبغى يخلصك ب la carte TPE، اش غديري الصقعه؟ وسهلة، غنقول ليه l'appareil ديال la carte خاسرة ونخرج من باب واسع. وانت غتقولها لي بحال هكا وابتسمي السيد، السيد راه خاسر فلوسه. قلت لك ابتسمي ابتسمي، ماشي الناس خاسرة رزقها وانت كتكركري. زيد زيد صلاح شرح لي مازال على هادشي ديال التجارة، راه عجبني وتحمست. وديرها وقيت الغدا واش حنا نبقاو خدامين وبارك. عندك صح نيت انا جاني الجوع صلاح. راه دوك الفلوس باش كنا كنمثلوا دابا شتك بحال بغيتي تنسيني فيهم. تينا فلوس، شوفي انت لما رديتي الصرف بالزيت، الناس من الصباح وهي داخله خارجه، بنت لك غير انا. بربي يا صلاح وما تجبد لي فلوس يلا خرجتي من هنا ونعاود ال sécurité فدفدك. هاي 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 هاي، ولكن راه من اليوم عمرني ما باقي غنتقدى في هاد ال supermarché، مع الاسف خسرتو client صحيح. والله الا قال لك بغى يخدمني وانا يلاه خدمت.